واحد غادي مع وحده. هكا تدير، تدخل هو وياها لعند الدكتور. السلام عليكم. وعليكم السلام. سعادة الدكتور، الله يجازيك بخير، هاد السيدة راه مرتي. قال ليه مالها؟ قال لي اودي مني كنكون انا كنحويها انا كنعرف وهي ما كتعرفش. والطبيب ما عمر شي واحد شكاني بهاد المرض. دار في المرأة، ها كتبان ليه المرأة زينة، وهو يقول لصاحبنا ايه مسموح لي نجرب؟ قال ليه جرب. طلع الدكتور فوق البياص، جرب يا ما تجرب. ومعاك الرخرج. قال لي امرا سعادة الدكتور. قالوا لي دابا راه ولات شوية كتعرف. الاخر قال له مسموح لي انا نجرب سعادة الدكتور؟ قال له جرب. تا هو قدا الغرض خرج امرا. قال لي لا دابا شوية سعادة الدكتور شوية. قال لي ودي مرتك سير الله يهديك، ما يسامح سيدي في هذيك la visite. الصباح تلاقاو بواحد القهوة، الدكتور قاعد هنا وهذاك قاعد هنا. الدكتور كيشوف فيه وكيضحك، الاخر تا هو كيشوف فيه وكيضحك. ودابا ال garçon كيتسخر بيناتهم ويمشي عند داك الدكتور. قال له سعادة الدكتور، من قبيلة وانت كتشوف هذاك السيد وكتضحك، ياك لاباس؟ قال له باش غادي نقول لك، عنده واحد المراة هكا تجديد وجابها ليا العيادة وحويتها ليه، وهنا داكشي علاش كنضحك. عرفتي ديالنا فضوليين، دغيا جاب الدورة وجا لعند الاخر. اهلا، من قبيلة وانت كتشوف داك الدكتور وكتضحك، ياك لاباس؟ قال له اش غادي نقول لك، صيدت واحد القحبه ما لقيت فين نحويها، ديتها عنده وحويت انا هنا يخلف على القوات اللي ولدت. لا شي واحد قال لك اسيدي اخواني عنده اللحية، المراة عنده حامله بغات تولد، كيديها لهاد السبيطار تيلقى داك اللي تيولد راجل. لا لا انا مرتي ما يولدها ليا شي راجل. مشى ثاني للسبيطار الاخر لقى داك اللي تيولد راجل، والو والله لا ولدها شي راجل. عاود مشى للسبيطار الاخر لقى داك اللي تيولد راجل. قالت لي المراة شوف راه الا زدتي هاد الخطرة لبلاصه اخرى راه يتيح ليا بنادم، شاد عليا الحال صافي. قال لها، قالت له دابا شوف كي دير، ويجي لعند هذاك الطبيب اللي تيولد. قال لها العرض يلاه اخا الا ما حسبها بحالتين تمك دار. عطاها الغوات واو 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 واو، اش داكشي؟ قال ضرباتو عقربه ودارهم مع مرعكر. داك النهار عاد ضربات مرتو. شكون يداوى مرتو؟ الفقيه، اديوه الفقيه. جابوه الفقيه، الفقيه دار فيه عارفوا راجل ديك المراة ديال داك النهار. قال له زيد اسيدي زيد، العيالات راه كنوصوا ليهم، وين الرجالة راه كنشرطوا ليهم. زيد عند الفقيه ما يفرويه لامك والزيت ولا ويولي يحوي في بلاصتك. اكبر ولاد القحاب فوق الكره الارضية هما. شو الفقيه تاني اش طرا ليه؟ دابا فقيه والمسميه ما عندهم الجامع، غير في الزنقة تيصليو. قاموا الصلاة، الله اكبر، هما حطوا راسهم ويوقف عليهم واحد سكران هز واحد الحجرة. قال لهم والله يا دين امكم يا اللي قعد راسو تنهرسو لدين امكم، كلشي بقى داير. والفقيه عيالي عنكم هو يتقلب في المسمع كاين حداه. قال لي اقعد ودي راسك شوف هذاك واش يشتغل. هو يقول لي المسمع على ولد القحبه شكون اللي تيقعد راسو الاول، انا ولا انت؟ قاعد ولد القحبه راسو. ايه هذا الحومه شري من عنده قالب ديال السكر، بديه معاك للدار، حيد السروال، حيد قالب السكر وقاعد. فين غادي؟ فين غادي؟ معاك باباك؟ ها؟ فين هو باباك؟ هانية؟ يلا بعد بعد تسيرو ثانية. باباك يا بابا ما يتصلح. لا صافي، ماشي كبير راجل. قال له غادي تشري قالب السكر عند مول الحانوت اللي في الحومه، ديه معاك لمحلك، عيد السروال، عيد القالب السكر القاعد، قلش رجليك، حط القالب السكر حتى التقبات ما بكرك. النمر غادي يخرج يتجمع عليك هاد القالب السكر، انت نوض عكوز سروالك شافاك الله. قالوا سعادة الدكتور ما عمر شي واحد عطاني بحال هاد. يلا سير الله يهنيك. جا السيد شرا قالب السكر، الدار، حيد السروال، قلش رجليه. يا كتعرفوا النمل تا هو رزق الله العقل، تيخرجوا دوك الباحثات هما الاولين، تيقلبوا واش داكشي ما داش داكشي، لقاو القلب السكر وهما يرجعوا ردوا الخبار على السلطان ديال النمل، يبقى حكم هذاك الشيء لهم داكشي، حكم الرياضه، حكم هذاك الشيء. السلطان قال لهم شفتكم خرجتوا دغيا ودخلتوا دغيا، ياك لاباس؟ قال له يا سلطان على الخرجه خرجنا راه لقينا واحد القلب السكر محطوط في الباب. ايوا السلطان ما مساليش، دار لهم بيديه كرات. الله الله. قال لي اش كاين محمد نسكرو؟ قال لي هنا خريه دا شرا 1 لتر، كوب شرب كوب شرب. محمد مسكين ما فايت عليه شراب، طاح، ناض ليه الاخر. بارك عليه. واحد ناض كل مشى لحانوتو. السيمانه الاخرى عاوتاني قيم عليه ويحوي. قال لي محمد اش كاين تسكرو؟ قال لي لا، الشراب ديال ذاك النهار درني تكري. يسحبوا الشراب اللي يضروا بكرو وراه الاخر اللي بركع. عملتي الخاتم؟ لا باش تشد بعد. لا مسامحك انت يا مسكين بحالي، مسامحك اوليدي، وعود تحك شويه وسير مسامحك. لا المسكين المسكين رحمه، ماشي علاش ايوا سيري انت سيري هذيك اختك صاحبتك ولا شنو كيفاش ما عرف يا قرية هنا قال لك ما عرف فين داير شي حاجه. انا نقلب شتي كل ما داير الناس سلوني انا انتوما تتسكنونا اللي سمعت. وفرقه رجليها حدا داك المجمر وقاعده تدخل. جا هو دخل قعد قدامها، سرح عينيه المجمر ما يبدا يسخن. قال ها كيبان ليه دخول مرتو قريب للمجمر. قال لها فاطمه عندك تحرق ليك كنا شتي كريدي. ما تتحكوا. واش خلات تزيد ولا ما خليتش؟ انا مسكين جيت. عندك دابا نعاودها لكم. شي واحد اخر تا هو مسكين مقوده عليه. كان شي الراجل جايب المقيديه خضيره كتقلب الكفار، كتقول لراجلها ايوا كاع ما جبتي لنا ال dessert. لا لا راني غير على قد الحال، ديك البركه يلاه مكافين مع هذا الزمان، ما عندي باش نجيب ال dessert. يا المراه صارحه مع راجلها، خلات الراجل تخرج، هزت واحد القفه خرجت كتسارع عند دوك موالين ال dessert. عرفتي موالين ال dessert كاع زلاله. دركات مول الفلاح ايه كذا، قال لي خذي لا خذي خذي ما كاين مشكل. حتى هي شدات عنده الفلاحه قالت له الساعه الفلانيه لحق عليا للدار. دازت عند مول البنان، البنان لحق عليا للدار. مول العنب، مول البرقوق، مول الخوخ، مول التفاح. عمرات ديك القفه داتها للدار. يلاه دخلات قعدات شوية تسمع، حلات لقات مول الدلاحه، حلات ليه قالت له دخل، دخلاتو قعد في الصاله شوية دق مول العنب، حلات ليه دخل لقى مول الدلاح ما تيعرفوش، ما عرف راجلها ولا شاد الخدامة، قعد حداه وبقى تيدير غير ها شوية. دخل مول الفكوس جلس لقى جوج الناس اش هاد القلاوي ما عرفاش داكشي، تا هو بقى قاعد شوية. دخل مول التفاح تا هو كاك، كتجمعوا كاملين شي ما عرفتي كيديروا غير ها شوية تيسمعوا الدار. يا قالت لهم دابا عاد الراجل الحقيقي راه جا. حلات ليه الدفا غير دخل الراجل دار ها كيبان له باب البيت عامر بالصبابط والبلاغي. يا قال لها كيفاش جات العائلة ديالك اليوم ولا؟ قالت له ماشي عائلتي، انت راجلي وما كنخبي عليك، شتي هاد ولاد القهاب راه كاع طامعين فيا، هذا البنان هذا التفاح هذا. ويجبد واحد الجلويه قال لهم شتي نتوما الخير اللي غندير معاكم، اللي جاب شي حاجة يخشيها في كرو. هكذا اليوم هم العنب تيخشي وكيضحك. قال لي هي ولد القحبه انت كتخشي العنب في كرك وباقي تضحك. قال له ودي كنشوف مول الدلاحه. يا واحد القضية اليوم المراكشيين راه خاصكم تكونوا ناشطين فراسكم ولا لا؟ الكوكب راه أول مرة جاها الراس، أول مرة جاها الراس. هذوك الأيام اللي دازت كانوا تيكفتوا، هاد الأيام راه عاد دابا داروا واحد الحوية، وين السبب فيها هو البهجة. البهجة واللي وهاد الخطرة إلا ما جمعوا كرهم الكواكبة أنا اللي غادي نحويهم. جمعوا كركم وجيبوا النتيجة زينة للبلاد، راه ولاد البلاد كيتسناوكم بنتيجة مزيانة باش غادي نمشيو حتى حنا نحويو معاكم. كاينة oui. جمعوا كركم يلاه. البهجة بالي ليا بهاد ولاد القحاب الجداد، الله يهنينا ويهنيك. ايه الكوكب صيفط ليهم النيده، والله ما يسمعوا هاد القلاوي الا في النادي. عزيز عليهم الدعم الاول جاو عندي درت لهم البركة. هاد العام ان شاء الله غتخرج البركة مزيانه. درت لهم البركة في الكاف السي مجيد. اييه في الكاف. لا دابا حواو مع البناني. دابا هادي تتسمى غير ليلة الغلطة، غير خلطوا ما كانوا يغلبوا ولا غير غلطوا. نعم اش من غلطه محلوم. لا حنا راه المغرب كامل بحال راه غير الناس دابا فيهم داكشي، حنا راه كاع المغاربة فينا. لا والو اسمع غير نقول لك شي واحد الكلمة بلاتي، واحد الكلمة غادي نقولها لكم. شتي حنا اسمع نقول لك، شتي حنا راه كاع مغاربة، راه كاع مغاربة، راه كاين الكوكب كاين الرجا كاين الوداد. لا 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 واعرين عليكم هادوك. حيد علينا الشعب. كتصوروا فيا انا غوادالوبي. يلا انا نشوف انا شي بركة. شوف شوف باش ما عرفنا واش كوكب واش زراد واش انا نيت انا ما تعرفوني اش نكون. انا ما كوكب ديما. خلي هاكا بونجي لا كلشي ما ترجعش بلاد. الله يعطيك الخير الله يكرمك. الله يكرمك. شوف هاد النوضه اللي ما عندك شحال شدينا فيها هاد الفلوس وباقي ما شدينا عندك انت حتى قلوه. مالو دوز له شي نكتة واخا وليدي. فين كاين هو؟ قطرة مرحبا يا وليدي يا حلاله. واحد خينا دخل حمام وحس الواحد كيكرر تناويه. هذا كيكرر تناويه الاخر قال له اش كدير اش كدير؟ قال له ودي كنشطب ليك فين تقعد. هي جاتني. في برزة بنيترا كاينه تيهرون. ما عندي ما نقول. انا راه مهديه، والله الا مهديه. قال لك ماشي لي، راه عندي الدار تما في حي السلاويين. ويلي على انا نذكر عليكم القلاوي. كل شيء كنت نمشي نجيب السقوفه من خاخصه طوبيس النمرة 5. ايه، وكنت نمشي لسيد طيبي نجيب التكييفه من الغابة. والله العلي العظيم باقي داك الشيء، باقي كاع سيد طيبي ما تباع داك القلاوي كان. والله الا معاك معقول، والله الا ما خليت لا قنت لا عين عريس، فوارات السبت الاثنين مني كان العلامة ديور 10000 الصنياط كاع داك القلاوي، وطلع مع حداده ولاد وجيهو سير التل القصر مولاي اسماعيل حويت انا فيه. الله يرحمنا انت ما سالو. ويلي علينا والله العظيم يا كون درتو واحد القضية يا هاد العيالات حتى نقضيو عليهم. والله الا ما يوليو تيبوسو علينا اجي تتليا هاد الصوال. يقولوا واش نديرو؟ غادي نبقاو نحويو غير بعضياتنا. نعاود واحد زوينة. لا دابا واحد الراجل ديما مخصم مع مرتو، واحد النهارات وهي تسمع ديك المراة ميته، وجاو الناس غسلوها كفنوها غاديين بها للروضه يدفنوها. الناس غاديين كيقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله، راجلها غادي معاهم وكيضحك ويدور فيه واحد. قالوا الشريف وانت ميته ليك المراة وكتضحك؟ فقالوا انا اللي كنضحك وعارف علاش كنضحك. قال له علاش كتضحك؟ قال له شتي هاد المراة؟ قال لي مالها؟ قال لي وحق الله العظيم يا من نهار تزوجتها ما عمرني عرفتها فين غادية حتى اليوم. قال لي خليه يجي. هذا واحد 3 ايام ولا 4 ايام الناس كيهضروا عليه، شتي داك فلان اللي كان ديما مخصم مع مرتو، والله العظيم الا لقيناه في الروضة قاعد حدا القبر وكيقرا عليها القران. قال لي واحد محال يقرا عليها، قال لا يقرا عليها، قال خاطرو خاطرو انا نمشيو نشوفوه واش كيقرا ولا لا. كيتخباو حدا هاد القبر حدا هاد القبر حدا هاد القبر حتى قربوا حداه. عرفتي ملي قربوا حداه اش لقاوه كيقول؟ الي دوز الي. وحده كانت قحبه عطاوها ال matériel ديال الكوافوله. قالت لها واحد ولد القحبه كان ما عطاش دار ليها وعطاوها كوافوله، وهذاك مدوز على السرقة ملي خرج عطاوه triporteur، خرج مع قرابة العيد الكبير، مشى بداك ال triporteur زعما كيخدم بيه تيهز فيه الحواله الناس، عمر داك ال triporteur شي 10 الحواله وخلى الناس بلا عيد ولا عاوناتو الدولة عاوناتو. والله عطاوه ال triporteur كان باغي مخري واحد، عطاوه ال triporteur مخرع 10. يا ضحك اولدي ابوي ضحك. هاد القلاوي تنصايبوه لنا راه ما كاين منه حتى حاجة. الزوامل داروا وقفوا احتجاجية حدا البرنامج، انا كنت في الرباط ولقيتهم واقفين واقفين تيغوتوا حدا البرنامج، تيغوتوا على بن كيلان وحويوله. اسمع ال groupe سمعوا. خرج بن كيلان قال لهم والله يا القحبه اماكم وما مشيتوا يا حتى نحويوكم. قالوا لي قلتيها لينا ذاك العام وما حويتينا وحويونا. ها هي مع مسمروا فيها هو يقول لها تاني هو يا ودي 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 منين؟ هي قربيتيها ولا ويا عليه تقولي يا دوك يا دوك يا دوك يا دعوة عاد تعرف يا عند هادو ديال دابا. الدرية غادية معاه هكا تدير، هو غادي معاه هكا تيدير، هو خصني حوي هي خصني. ملي كيوصلوا حتى الجريدة هي واكلها تقولها كتصور كتقول ليه ديالاش اخويا السي محمد هاد الجريدة؟ قال لها والله الا هي ديال شي كوكا ماكسي وبانيني. قالت له نوض نوض يلاه لا يجيو يحويوني انا وياك نوض. بانيني وماكسي الخلاوي هاد. اسمع كرر. راه انتوما اللي مقودة عليكم، حنا راه كنا دراسة الصف ديال الولاد الصف البنات هنا ما يقربوا حدانا ما نقربوا حداهم حيت العافية كحلة. ما يدخلوا من هنا حنا من هنا مروقين. ودابا انتوما تدخلوا باب واحد ياك وتتلعبوا معاهم الكره. لو الناس تيبقاو مع شي تيقيم عليكم. لا بيسين عريانين في البحر عريانين. انا راه تنمشي للبحر والله ما اهلا والله ما تنعاود يبنعس حنا كنقول الله تنضرب سبي بالرمله وانا مخيم خبيث الصديق الدري تنعس على والله الا ما شكون اللي بيقيم عليا انا راه انا الا شافني سبي ديال الدفاع. يا واحد خينا واحد 3 ملايين في الصراط بداو الصراط وهما يمشيو لواحد الروضة وبعدو كيسكنو. وعرفتي السكايريه بداو تيشربو شوية سخنو بداو كيغنيو زودو الصداع. هذيك الروضة ساكن فيها واحد عفريت ويخرج ليهم داك العفريت. ياك اودي لاباس خليتو محلكم وجايين مصدعينا هنايا. قال لها اخويا راه تنخافو من البوليس وجينا نسكنو هنا في هاد الروضة، راه انا مولا وليدات وهاد صاحبي راه مولا وليدات وهذا حتى هو راه مولا وليدات، راه غير كنخافو كنجيو ندربو هنا في هاد المقبرة وتنشربو عند وليداتنا. قال لهم اودي منين انت مولا وليدات وهذا مولا وليدات وهذا مولا وليدات غادي ندير معاكم واحد الخير ولكن لا باقي تجيو لهاد الروضة. ويقبل داك العفريت وطلع جاب ليهم 3 البيضات كل واحد عطاه بيضة. هذاك يشدها ويقول صاحبو هادي راهي. قال لي داك العفريت شدي هذيك البيضة ديها للدار انوي فيها كاع داكشي اللي بغيتي. ذهب ولي في الدار كاع diamant ولي في الدار diamant اللي بغيتي فلوس كدا. شدو دوك البيضات مشاو واحد غير دخل واحد الدار كاع الاخر غير دخل راه diamant الدار كاع diamant. الصباح باقو مع الصباح قال داك صاحبو الحمد لله شريتي ديك البيضة. قال له دخل وادخل شوف راه عندي هكا بال diamant. قال له وانت؟ قال له دخل شوف دار عندي هكا بالذهب. قال له داك صاحبنا ما عرفتش دار ديك البيضة. قال له يلاه نشوف. وعليه قالت لهم المراة باقي ناعس ها هو دخلوا فيقوا. اهيا الو دا هاد القلوب من نعاس اش درتي ديك البيضة؟ قال لي راه جبتها حطيتها في الماريو وتمسكوا الوالدين راه الدار عندي عامرة ذهب وهذا راه الدار عنده عامرة diamant. جبد ديك البيضة جبد. هذاك دار يديه باش جبدها من فوق الماريو فلتات ليه قال صاحبو شد داك القلاوي ولات الدار كاع قلاوي. ولات الخارجة معاهم مع ايوا ما تكفى عليك واحد القرعة ومشى تيجري ليك الروضة تيكب ويشرب العديد العديد ويخرج ليه داك العفريت. قال له ياك لاباس؟ قال له نعم. قال له عطيتكم باش تغنى ولا سيدي؟ قال له ودي راه فلتات ليا من يديا وشدت هاد القلاوي عار الله راه الدار عندي عامرة قلاوي. قال له هاك ندي معاك هاد البيضة ايوا سير للدار ضربها مع الارض قول حيد داك القلاوي راه غيتحيد. جابها جاي تيجري غير دخل لقاع الدار طلع حيد هاد القلاوي. ساعة مسكين من يدار هكا لقى القلاوي ما كاينش. انتوما اللي مشى عليا والله حتى نهرستي. كنت انا نقول حيد هاد الخلاوي نبقاو قاعدين هنايا بلا خلاوي. عارف خلاويكم اخويا شاركوا لي بواحد واحد مسكين مريض ماشي فيه السخانه ولا المرض اللي فيه، مسكين عنده الطبيعة كيهضر مع صحابو مع والديه مع الناس، وين طبيعته كي داير اخويا لاباس بخير، واش مبروك الله يبارك فيك، عيد مبارك سعيد، اييه الله بخير اخويا السي عمر الله يبارك فيك، كاين الوالد؟ لا ما كاين، ديما مسكين هذه هي طبيعته. واحد النهار هو يقول لامو امي، قالت له نعم وليدي، قال لها امي راه بغيتك تزوجيني، قالت لها وليدي كي غادي نديرو لهاد الزواج؟ انا نمشي تنهضر مع الناس وانت قاعد تدير هكا، ما خليتينا نهضروا. قال لها امي انا غادي نمشي معاك وغادي ندير يديا تحت مني ونقعد عليهم وانت دوي مع الناس. قالت لها وليدي الا درتي هكاك نمشي معاك. وداتو معاها دخلوا عند الناس، غير الحق قعد على يدي. المراة كتهضر مع المراة، لا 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 طالبين راغبين بينا بنتكم لولدنا. تقات امك العروسة قالت لي انا لاش غادي نقول لك، انا هذيك بنتي وانا بنتي ما كرهت ليها الزواج، الا جيتي عليا انا بغيت، ولكن خاصنا نسولو البنت. اجا بنيتي هذا الراجل راه جا بغا يتزوجك على سنة الله ورسوله، اش قلتي؟ قالت لها وانت يا امي اش قلتي؟ قالت لها بنيتي انا الا جيتي عليا انا بغيت. ايوا قالت لها منين انت يا امي بغيتي؟ حتى انا بغيت. وهي تقمت العروسة قالت لام العريس ايوا دابا انا بغيت والبنت بغات، ايوا بقى غير الحاج باها راه هو قاعد في البيت دابا نهضروا معاه. وهو ينوض هو مشى عند الحاج، والحاج المراة بغات والبنت بغات وانت ما بغيتيش. الحاج ما باقي عرفاش هاد القلاوي واش هذا حوا هادوك وجاي ما يكمل فيها. داير واحد الحانوت هو حروبي، واحد الشلح حداه داير حانوت كيبيع ويشري مزيان. وهذاك العروبي من راسات الحانوت غادي هنا غادي هنا جاي هنا ما تيبيع والو. شوية هو يقول ليه راسو ايا هاد الشلح داير شي سحر، ويبان ليه الفقيه تقدى من عنده، خلى الفقيه تتقدى جاي وهو عيط ليها الفقيه الله يستر عليك الا ما دانا دير ليا شي بركة، وهذاك السيد صاحبك. والفقيه بانت ليه الهمزة في السيد وهو يقول ليه يا ودي هذاك راه عاطيني 100,000 ريال، قال له حتى انا نعطيها ليه هاك 100,000 هاي. هو يشد عنده هذيك 100,000 وهو يكتب ليه واحد الحجيم صاوبو طواه وهادي تما نيت دروك يدوك تزاحم دروك توسع الحلقة شوية وتلقى فيه تريح وهادي تما. دير حساب شوية الله يستر عليك اولدي. الله يراه 100,000 ريال داك الفقيه صايب ليه واحد الحجيب، ها هو الفقيه راه عارف وما تيقابلش الحانوت، وطوى داك الحجاب وهو يعطيه ليه، قال ليه واش شتي هاد الحجاب؟ ديرو فوق الكرسي وبقى قاعد عليه، راه ما حدك قاعد عليه والرزق تيتكب. تا هو دايرو فوق الكرسي وقاعد عليه، تيبينوض كيقول واه وقال لي الفقيه وتيقعد، ولاو الناس تيلقاوه في الحانوت ارى ليا ارى ليا ارى ليا ولا البيع والشراء. والله ودارت الحركة. واحد النهار هو يقول والله حتى نشوف هاد الفقيه اش كاتب ليا في هاد الحجاب، وهو ينوض من فوق الكرسي ويجبد داك الحجاب وهو يحلو. عرفتي اش قال الفقيه كاتب ليه؟ اقعد يا ولد القحبات ديال في شغلك. جا عنده واحد عطاه 800، قال له اعطيني شي طريف ديال الحشيش. قال لي داك البسناس انا ما كنبيع 800، كنبيع الطريفة ديال 1600. عندك 1600؟ هاك. ما عندك؟ سير. هذاك غادي بحالو هو عيط عليه داك البسناس. قال له اجي غندير معاك واحد القضية. قال له شنو هي؟ قال له غادي نسولك واحد جوج سؤالات، وإلا جاوبتيني عليهم صحيح غادي نعطيك طريفة الحشيش ودي ديك 800 ديها شري بها كوين رواد كاسكروت وتكويكاو. قال له شنو هما هاد السؤالات؟ قال له السؤال الأول وين نسولك اشنا هي الحاجة اللي كطير في السماء؟ قال لي طيارة. قال لي بانت لك غير الطيارة، ما قلتي شي صاروخ، ما قلتي شي حمامة، ما قلتي شي بلارج، عدد ديال الحوايج كيطيروا في السماء. ايوا والسؤال الثاني قال له شنو هي الحاجة اللي كتمشي فوق الماء؟ قال لي فلوكة. قال لي بانت لك غير الفلوكة، ما قلتي شي bateau، ما قلتي شي chambrette، ما قلتي شي عوام. ايوا قال لي وكيفاش اخويا البشناس؟ ما ربحت. قال له ما ربحتيش. هو يقول له هذاك يا سي البشناس، ياك انت من قبيلة وانت سولتيني جوج سؤالات، انا غادي نسولك غير سؤال واحد يا جاوبني عليه. قال له سول. قال له السي البسناس درناك بدوك البوليس وداوك للحبس ودخلوك لشي chambrette وجابوا ليك شي طبون، اش غادي دير ليه؟ قال لي انا في الحبس وشادين عليا وعطاوني طبون، راه غنبقى على دين مو بالحوايه. قال لي وما عرفتيه طبون مو، ما عرفتيه طبون. انت هو ولد القحبه بارك عليه، ما قلتي فلوكه. ضربات لهم الطوموبيله هما ينزلوا، من ينزلوا نزلوا مساكن من ديك الماركة اللي سمير عيط لماما، عيط لخوادريه قول لها تجي دير الكوستاره واحد دخينه ضربنا من اللور. والاخر مسكين تيقول لها السي محمد الا خسرت اخو الطوموبيله نصاوبها لكم، واه الا وقع شي مشكل نتفاهموا. تقول لي لا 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 خلي تجي الخوادريه، سمير عيط لماما، عيط للبوليس يديروا الكوستا. هذاك طلع ليه الدم قال ليه شوف وحق الله العظيم يكون محشومه، قال ليه تنحوي دين امكم بجوج. هو يقول داك الاخر صاحبو سمير رجع رجع، هو ولا كيتفاهم رجع. ايه ملي بغا يحويهم بجوج راه ولا تيتفاهم. السواعده راه واعرة. واحد الجوج ديال المغاربة قاعدين مع واحد السعودي، هادوك المغاربة واحد فيهم كيعاود النكات وصاحبو كيضحك، ومعاهم داك السعودي حتى هو كيديه الضحك. ولكن ملي كيضحك داك السعودي كيدير في الفخاذ ديال داك المغربي اللي حداه وكيقول يا مراح يا مراح يا مراح يا مراح يا مراح. كيعاود ليه والاخر يضحك ويقول يا مراح يا مراح يا مراح. شوية هو يدور فيه ذاك المغربي صاحبو قال له ايه، يقول السعودي يعاود لينا حتى هو شي نكتة ولا شي حاجة حتى هو ديال بلادو. قال ليه يا حاج احكي لنا حكاية ولا. قال له احنا في السعودية ما فيش حكايات، ما فيش خرافات، ما فيش نكات، ما فيش والو. قال لي والو، قال لي والو. قال لي واد يا مراح يا مراح يا مراح باش مصد علينا كرنا من الصباح. قول لنا غير هادي يا مراح يا مراح اشنا هي؟ قال له داك السعودي يم راح كتسبق بالميم، والميم كتعني بالمملكة المغربية. والمملكة السعودية. تبعها الراء يمرح الراء، العاصمة ديالكم الرباط، والعاصمة ديالنا الرياض. بقات الحق، انتم تحجوا عندنا ونحن نحوي عندكم. واعرة، ايه راه واعرة، لا ما واعراش. شكون ولدك؟ الله ينعم. كيفاش تنقول لك راه مقودين، راه يتفرج هنا كاع ويضحك وتا لحومتهم ويتلاقى مع صاحبه. شي البارح جا عندنا واحد ولد قعدة. ايوا سيدي راه الا قلتيها الله ينعم طبون امك. اخويا اييه غير هذيك تيخصها اللي يجاوب عليها، باش كاين اللي يجاوب عليها. هيا موجودين، هاني موجود. واحد خينا مسكين مريض، اقول انتم الله يعفو عليه. عندك صحابك فيه ال cancer ولا المعدة ولا الكبده ولا الطيحان؟ لا، هذا مسكين مريض. Madame bonsoir، يلا يا ودي الله يهديك، حتى حنا يبان لك بنادم بيض وزوين قول مدام. الله قولها قولها. مريض وليدي هذا، قلت الله يعفو عليه. كاع الناس بهم مرض، ولكن هذا المرض اللي في هذا الرجل الله يرزق السلامة. هذا مسكين وليدي عنده النمل في كرو. عمرك سمعتي بحال هذا المرض؟ ريح يلا يلا، قلنا بسم الله. دخلت عليكم بالله الا ما هزوا هاد العلم. هز هز هز، واحد الراجل نوى فيكم الخير، هزوا. اللي ما هز هاد وقال هاد الكلمة ما دا والو وما سامحناكش، ماشي على فلوسك. واحد طمع فيكم الخير واللي قلع من خوتو الخير. مني جات المقاط مراكش قالوا له ودي هاد الحلقة ديال الحمار ما باقيش ديرها هنا في جامع الفلاق. الحمار كيخرى لينا في الساحة وما بقى فين يبات الحمار هنا في مراكش، سير شي بلاصة اخرى. ويمشي شرا واحد الهيركات ديك الصندوق وداروا الحمار في داك الصندوق ودا يمشي به للسواق، لا ربعه الخميس كذا يمشي للسواق العروبية. واحد النهار تمركب داك الحمار وغادي دا كيحبسوه الجدارميه. اي حبس، اش داكشي مشارجي النور، الطوموبيله كتبان لينا متقله. قال لي اودي راه غير ال patron. ال patron شا ال patron تيديرو الناس القدام وانت داير ال patron نور. بحال اخويا نشوفو هاد ال patron واحد اليوم هما يلقاو الحمار. ولد القحبه عيط على صاحبو جا واجي قال ليه، قلنا ليه وقال لك ال patron شوف، قال لي الشاف راه هذاك هو ال patron، راه انا كنخدم معاه وكنهضر انا وياه وكنديرو الحلقة. ايوا كي تديروا لهاد الحلقة؟ هو يقول لي انت شوف الشيخ، ها هو يدير لذاك الحمار. فقال لي راه هادو الجدرميه، هو يدير لي الحمار. قال لي ها راه تيعرفكم العمل، ها راه ايه واش اخر. وهو يدير في الحمار ها، وقال لي راه الجدرميه بغاو شي 400 نعطيوها اليوم. هو يقول لي الحمار. قال لهم اودي الحمار ما تيعطي الرشوة. وما يسمعوا داك الشيء هو يدور فيه واحد الجدرمي من هادو. قال لي دابا نوري ولدي امك الرشوة، شتي انت وهاد الحمار ياك كاع كتهضر معاه وتيتصنت ليك وكذا. قال له دابا حاجة وحده، اشنا هي؟ قال له الا هضرتي مع هاد الحمار وقيم دي حمارك وسير بحالك، شتي الا هضرتي معاه وما قيم غادي نديو القحبه يماك بواحد 3 شهور في الحبس، وهاد الهيركات غادي نديوها للفوريان، وهاد الحمار غادي نديو القحبه يماه للحديقه ياكلو السبع، ونوريو لامك هاد القوالب ديالك. شاف راسو مسكين حصل، وهو يجي عند داك الحمار ودوا معاه فوتني، ما عرفوش الجدرميه اش قال ليه. شوية الحمار واقف تا قال والله الا قال ليه واد القحبه دوا معاه وقيم. اش قلتي ليه اش قلتي ليه؟ فقال لي الشاف الله يخليك، قالوا عليك كلامان ما تخاف. اش قلتي ليه؟ قال لي ودي قلت ليه لها واحد جوج ديال الزوامل، واحد ليا وواحد ليك. تا الحمار دا يحوي الزوامل، غير سمعها واحد جوج الزوامل هو يقيم ولا. شوف هذاك اللي دابا هذيك ما تقدر عليها، واعرة عليك شي جدي هاد الخلاوي. وكتضحك غادي وداك الشيء فتحولي خوتوها هي، ما خليت شي بلاد اللي تيجيو تيقولوا لي ها العيون ها الداخلة. قالوا مرا، قالوا ايه، قالوا كيفاش نديروا؟ قالوا غنقلبوا عليها ونسهروا ونقلبوا عليها حتى نلقاوها هاد الدنيا، ومني نلقاوها كل واحد منا يطلب منها داكشي اللي بغا. خويو هاد البلاد ويعمروا هاد البلاد، يخويو هاد البلاد ويعمروا هاد البلاد. تا جاو لواحد البلاصة داهم النعاس نعسو. اليهودي ضرباتو الفيقانه بكري، خلى المسلم ناعس والنصراني ناعس والدم غادي. كيتلاقى مع الدنيا مراق، صباح الخير لاباس بخير فين غادي؟ قال لها كنقلب على الدنيا. قالت له هي انا، ما لقاش السر. قال لي انا بغيت تعطيني التجارة. قالت له راه يديك، سير التجارة فهي اليك. واش كاين اللي يقضي على اليهود في التجارة؟ العالم كاينش اللي يقضي عليهم. النصراني ضرباتو الفقار قال يهودي ما كاين، خلى المسلم ناعس وناض. تا هو كيقلب جري جري جري، تلاقى مع الدنيا. صباح الخير لاباس كي داير بخير فين غادي؟ قال لها كنقلب على الدنيا. قالت له هي انا، اش خصك؟ قال لها بغيت التجارة. قالت له التجارة داها اليهودي. قال لها والله الا ما عطيني غير الصنعة. قالت له راه يديك، الصناعة فهي اليك. كاين اللي يقضي على النصارى في الصناعة. ها ديالنا ولد القحبه، انا طالعه الشمس عاد جاي كيجري. اتلاقى معاها صباح الخير لاباس فين غادي؟ قال لها كنقلب على الدنيا. قالت له هي انا، سربي دغيا اش بغيتي؟ قال لها التجارة. قالت له داها اليهودي. قال لها اعطينا هي الصنعة نضربو تماره. قالت له داها النصراني. قال لها لا الا ما عطينا هي شي حوية في هاد الصباح. قالت له انت هي راه يديك سير فهي اليك. طيب هاد الحوار ما راه هادشي اللي عطاتنا الدنيا في حقنا حنا. النصارى كاع تيصوروا العاقه ويجيو هنا يتحووا. كاين اللي تيسحبوا النصارى قال ليه مراكش راه كيجيو الطبيعة القلاوي، والله كل ما الحوايج تطلع لك شي واحد. ايه هي اللي كاينه الشريف، واحد جوج النصارى شادينهم واحد جوج العروبية كيحويو فيهم، واحد تيحوي في واحد النصراني ليه والاخر تيحوي هنا. هذاك العروبي خدام تيحوي هو يعيط على صاحبه او كبور، الاخر كيحوي قال لي او ما قال له هادو اللي كنحوي واش ما عرفتيهمش؟ قال لي هذاك لا، ما قال لي راه هادو هما اللي كانوا مستعمريننا. والاخر كيحوي قال لي وضريفين ودي علاش جراو عليهم؟ علاش علاش؟ هذا بغا يحوي يبقى الاستعمار هنا. هذيك النهار تتفرج واحد الفيديو ديالو، واحد العمى كيجي عند واحد الجزار غير كيحط يديه على اللحم وكيقول لك الجزار هذا الغنمي عبر ليا كيلو. كيجي ثاني المرة الاخرى غير كيحط يديه على اللحم هذا البقري عبر ليا كيلو. جا المرة الاخرى هذا المعزي عبر ليا كيلو. الخضرة الاخرى ثاني العمى جاي الجزار قاعد معاه واحد صاحبه. الجزار قال لذاك صاحبه قال له يا خويا سبحان الله العظيم هاد العمى غير كيحط يديه على اللحم وكيعرفها واش بقري ولا غنمي ولا معزي. قال له داك صاحبه هاي هاي هاي، قال له انت ها هو جاي انت تشوفه بعينيك. داك صاحبه قال لك الجزار ها هي. في داك الدري اللي كيخدم معاك في الحانوت؟ قال لي ها هو. اجا وليدي قبضوا الدري هبطوا ليه السروال، هيلوك في العمى وما يعطيوش الكل متعلم. العمى تا هو دارها، قال له هذا زامل عبرو كامل. انا باقي بهاد السكينو، لقى السكة قال له عبر خرجه. واحد المراة مهلي فيها راجلها، وإني عندك سمع مهلي فيها راجلها، صاحب تيشري لها الذهب والحوايج، اللي فيها راجلها هي عنده واحد الشابة. واحد النهار قلت لك هو يصبح راجلها ميت، ايوا المراة ما سخات بداك السب ديال راجلها، جات للكوزينه هزات واحد الشنويه قطعاتو ليه كلكماتو خباتو عندها، عاد قال ويك ويك الراجل مات. جاو الناس كيجريو غسلوه كفنوه داوه للروضه دفنوه بلازم. المراة كتجي في الليل كتبغي تنعس، كيوقف عليها راجلها في المنام، وعيشه راه حرام عليك هادشي اللي درتي معايا، وصيفتي ليا زبي راني ملحق بيه. اويلي ياك انت ميت اش بغيتي دير بيه؟ انا لا قلت لك صيفتي ليا زبي، صيفتي ليا زبي. والليلة الاولى ما خلاهاش تعس، الى الثانية الى الثالثة الليلة الرابعة الليلة الخامسة قالت لي قهرتيني وهاني كاع بغيت نصيفطو ليك وكي غادي ندير ليه؟ قال لي هادي لي بزك باك راه بغا يموت غدا. غير خرا فين ما كانت شي خريه مكرمله جمع القبالنا ودي الدار دك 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 غير بالرقيق ونديرو فريكبات بالسويده ونجيبو ليكم هنا نهدد على امك. هذا الراجل ثلاثة المال الكمال الكوال القلاوي تطيحك في الفخ ونقول لك هاك ياك هذوك تعطيك داكشي تيقول لك شربوا باتاي سخون الحليب سخون ملي تبغي تنعس انا راه نعطيك ونقول لك خويا العمل هذا كي تبيع استعمل العمل هذا كي تحل عينيك بخريه على الريق نوري لامك طريقه ولاد القحاب كي دايرة ويعني خوك الله ونبرك عليك خوت خويا العمل هذا وإذا استعملتيه راه غادي تقيا على واكل الخرا ما يتقيا. ايوا ها الراجل ما يتواكلوا ها. دبر راسك دابا انتم ماشي هذه الحلقة عليك هكا دايرة الله يستر وليدي. هذا الخطرة انا باقي تقول لي عاود هاد السواب لا تقول لي عاود عليا. هذيك واعرين هذيك دابا نعاودها لكم سير صافي مشيتي الله يمسيك بخير. عطيني هذاك السيد تا هو ريت إلا خريتي خويل ما لا هادي كتبغي تنوض وراها راه فيها دوك الواعر زيد شوية. صافي الله ينعلك الشيطان. علاش انا حطيتها دابا تما باش ملي تنوض نديرو واحد الشرطة العلمية وكتوز لي زابلات. الزامل غادي يشاري واحد الكيلو د الحوت داخل غادي لدارهم ويتبعوا واحد المشي ميعو. الزامل تقلب وقال ذاك المشوي اللي ما تغديتيش. هذاك المشي تا هو يرشم هذوك الحوتات وهو عاوتاني يتبعو ميعو. قال لي ويلي كليتي هذوك هاكا الاخرين. خلاهم تاني وتبعو. مياو ساس ليه كاع داك الحوت اللي في يديه. دار الساروت واحد للدار كيسمع المش تاني حداه تيقول مياو. هو يدور داك الزامل قال ليه ويلي وداك الحوت اللي في يدي راه كاع عطيتو ليك. هو يقول ليه داك المش انا ما بغيت الحوت اللي في يديك، بغيت الفاره اللي كاينه فيك. وشم ليها الريحة وتابعوه. واحد الزامل داخل مع واحد الزنقة عامرة بالقحاب. شي قحبه طلعت من السرجم بان ليها غادي وهي تقول ايوا الله يجيب شي حواي في هاد الصباح. هو يسمعها وقعد راسو قال ليها لينا وليك لالا. القى بعدا هو اللي يحوي. هي هانيه راه الخير هي في المساعدة، الخير هي في المساعدة. واحد الجوج ثاني مشاو لواحد la piscine بغا يعومو. واحد سبقه هو يعطي لهذاك اللي كيقطع الوراق عطاه 100 درهم. هذاك اللي شد 100 درهم دار فيها، هو يقول لهذاك قال لي واش اخويا بغيتي ورقة ولا جوج؟ الاخر بدا يشوف فيه قال له راه جوج. شد جوج وراق دخلوا حيدوا الحوايج وهو صاحبه عطاهم لهذاك اللي في ال vestiaire اللي كيقابل الحوايج. تا هو يشد الحوايج حطهم وقال ليه واش اخويا بغيت تجلسوا ساعة ولا ساعتين؟ ها هو مسكين الله اكبر. هذاك لوبيا وهذاك محمصه. داك صاحبو اللي جا معاه la piscine تيدار في صاحبو قال له صاحبي اش كتقود؟ واه خليتي la piscine الرجال وجايبنا لهاد la piscine عامري بالزوامل. واش اخويا كاين مول هاد la piscine هنا؟ قال له كاين. لا الا ما كلموا ليا. جا مول la piscine قال له اخويا اش هاد la piscine عندك هكا داير؟ قال له هذاك مالو؟ قال له اللي كيقطع زامل، اللي كيقابل الحوايج زامل. قال له داك مول la piscine شوف اخويا راه داك الشيء اللي واقع لينا راه واقع لينا في هذاك الشارج، راه كاع اللي عام تما تيولي هكاك. وهو غير قالها ليه دارها صاحبو اللي معاه غادي كيجري لداك الشارج وتيقول لصاحبو ارجع وارجع وارجع. صاحبو طار بالشارج تشاخ يطلع قال ليه لا عطا الله عطاه. ولي كان عليك تقولها لي قبيلة، اما دابا سمعت الله يكرمك. واحد المرأة راكبة في الطوبيس وعندها واحد الوليد ديالها صغير. داك الوليد غادي وكيبكي لهاديك المرأة. ديك المرأة كتقول لداك الوليد اسكت اوليدي، اسكت اوليدي، اسكت اوليدي. ولا داك الوليد واش بغا يسكت. وهي تقلب ديك المرأة في الطوبيس كتلقى واحد الراجل تقادة ديالي قاعد قدامها. قد هذا اسكت ولا غادي نطحوي امك انت. ماشي هكا هكا ترمى على الزبه. خذ اسكت. دار تيبان ليها الراجل تقادة ديالي قالت له ربي يا سيدي الا ما خلع عليا هاد الوليد. الاخر تا هو تقلب في الدري دار فيها قال اسكت لقحبات امك اسكت. المرأة قالت ليه ويلي يا سيدي وعلى هنا قحبة؟ قال لها ما الزمن اللي ولدك انا بوحو. شي واحد مسكين ما عنده باش يعيد. قالت ليه مرتو ايوا دير بحالك بحال الناس، سير انت. قالت له غير عند با وبا راه غادي يوقف معاك. يا وانت شري الحولي مالا يا قاعد تقرب العيد ويمشي عند نسيبو. واسي الحاج الله يجازيك بخير راه بغيت توقف معايا. قال لي فاش؟ قال له بغيت توقف معايا نشري الحولي. يا قال له ذاك النهار وقفنا معاك تعطيناك البنت فانت بارك تحوي فيها. ايوا ونزيدو دابا نوقفو معاك نعطيوك حتى الحولي، سير وقف معاك الرك. يا جا مسكين طالع عليه الدم وقعد في هاد عرس البيل. كيخمم تا وقفات عليه واحد القاوريه ساكنة في واحد الرياض في مراكش وكتعرف العربية. قالت له السلام، قال لها السلام. قالت له تمشي معايا؟ قال لها فين؟ قالت له للرياض. قال لها علاش؟ قالت له انت تهلا فيا وانا غادي نتهلا فيك. فهمتوا ولا نقولها؟ ما فهمتوش. قالت لي هي حويني مزيان وانا نخلصك مزيان. قال لها زيدي. مشى معاها الليل كامل وهو عاطيها هاك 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 هاك. الصباح جبدات واحد 700,000 فرانك عطاتها ليه. داز العام سيدي السوق، شرا الحولي، دخلوا للدار، حالو قيته ديال الذبيحة، ذبحوا الحولي، داروا القتبان، المرا كلات الكبده، كلاتها هو الكبده. وصل الليل فرشات المرا، الراجل حداها، سرحات يديها قبضات ليه في زبو. قالت له فلان؟ قال لها نعم. قالت له شت هذا كاع ما واقف. قال لها ايوا الوقفة اللي وقف هذاك راه كاع ما وقفها باك يا بنت القبضة. بدي فقيه راه فقيهني راهي ما بغيتش انا نبقى نعاود لكم شي ديال المعقول. راه نتوما دروكا الا كاع بغيت نعاود لكم المعقول غادي نبقى عليكم اللي دار ثلاثة يمشي جهنم، تسبعوا جهنم كلشي يحزق، نبقى في جهنم غير انا الكري. اللهم نبقى نعاود لكم على الحوايج حتى نمشيو ليها كاملين الخطرة. لك الريانات انا تنعاود على راسي. راه انا دابا كاين اللي تيشوفني داير الحلقة كيسحب واش انا كنت حازق. راه حتى انا كان عندي الفلوس، ولكن قلة العقل طبينا في داك القلاوي كامل. النهار اللي تسوعيت وضرباتني الفيقه قعدت وكنخمم شكون هاد ولد القحبه اللي قال لي سبب تطبيت. لقيت هاد ولد القحبه هذا. ولا نهز واحد المقص ولا نعطي القحبه يماه طراق. قلت كاع انا بغيت نتهنى من دين امو. بقيت مرة كندير ليه شوية بيطاطين شوية دواء الحمار. واحد النهار طليت عليه بغيت نشوف واش برا، لقيت ولد القحبه خلاف نايض داير هك. تفركه. ايه مشيت عند واحد الدكتور قلت له ودي راه هضره ليا وهضره ليا. قال لي انت اللي قودتيها، علاش قطعتيه في مارس؟ انا تسحبني قطعته وضرني انا غير صبرتو. عندي زبد ملقم من الزيتون. والله ما كاينه شي قلوه من هادشي وحق الله. لا لا سجلتي انت هادشي اللي قلنا دروك؟ يا بقى عندك التليفون هذاك الخرا دابا هكاك داير. شتي هادي البرد بحال النعمة، نعمة تا معاه الدلاحة شاريها وخاف لا يحطها عند الكلاس قال لك يقولبوه يبدلوها ليه ويدخلها معاه للحمام. شوف هاد العميد تا هما راه ولاد القحاب. هذا الراس كيغسل هكا هو يتفكر الدلاحة والدلاحة تكركبات وهبطات. واحد ناعس على كرشو بلا كارسون ويحط ليه يديه على الزكوجه يديه في الشقة. طبعوها ولاد القحاب. اش من طبعوها يا ولد القحاب؟ راه غيسكر راجل هذا كينعلو ولاد القحاب. شي واحد تيدخل لواحد الحمام كيلقى مكتوبة في هذيك القبة الاولى احضيك الركب. هو قال لك احضيك الركب وهو يبدا تيجي ما بقى حتى واحد. هو يدخل القبة الثانية كيلقى حتى هي مكتوبة احضيك الركب، حتى واحد ما كاين. ادخل القبة الثالثة فين كاينه ضافتنا كيلقى ثاني مكتوبة احضيك الركب. ما كاين حتى واحد. هو يهز القبيه الله دار طافتنا. ها. جا داك اللي عطاه ليه مرملاق كيلقى مكتوبة في طافتنا ياك قلناها ليه. قلناها لك يا ولد القحبه. كيضحك معكر. شو دابا واحد المراكشي والف كيتقدم عند واحد مول الحانوت السلع. واحد النهار جا قال يا محمد شي كوميره، عطاها ليه داها للدار، قسم الكوميره كيلقاها بايته. يا شوف هاد ولد القحبه شحال من عام وحنا تنتقداو من عنده ودابا حشا ليا كوميره بايته. اش ندير مع دين امو؟ والله يا امو انا تنقولبو. الصباح فاق بكري لابس واحد البلوزة زرقاء، خشى راسو في واحد الطاقية، داير واحد الستيلو هنا وواحد الكنينيش، وهو يوقف على محمد. يلاه جا عنده مول الكومير عطية نادر. السلام عليكم. قال له عليكم السلام. قال له الشريف انا راه كنخدم مع دوك الناس اللي كيبنيو ديك العمارة وراه صيفطوني نتقدى. هاد الكوميره دير فيها الزبدة وال confiture، هادي دير فيها الزيت، هادي الطون والحروف، هادي ال confiture والزبده، هادي دير فيها السيفيانه. حتى دهن كاع داك الكومير. الكوميره الاخرى قال ليه هذيك اللي قامه، قال ليه لا هاني جاي. خلى ليه داك القلاوي في كرو السلح ولا غير قاعد في الحانوت ودايرها. اللي جا تيقول ليه محمد عندك الكومير، تيقول ليه كاين مدهون. اذا مدهون حشي مسكوك. فرعوا ديال كوكا هذيك راه قاعد حداه واحد المراكشي وجا الكاميو تاع الكوكا يلاه فيه شي 10 سنادق. حطهم ليه هو يقول ليه داك المراكشي محمد يا عرفتي كون حليتي هاد السنادق وين تلقى ال guidon وغادي تشد الموتور وتولي انت تدير دويره وكذا. محمد هو الموتور. جاب واحد البرميل حطو حداه وبدا كيقلب في ديك كوكا. اريد ال guidon كيخوي في البرميل. اريد ال guidon خوي في البرميل. كحل داك القلاوي كامل ما لقى لا guidon لا قلاوي. ولا محمد قاعد في الحانوت ودايرها. اللي جا تيقول له محمد عندك كوكا، تيقول ليه كاينه العبار. لا تيعبر ليهم وخيال السوقية كيبيع كوكا ولا من الزهر ديالو. قلت لك هو يجي واحد قال لي اعطيني شي مناضه، عطاها ليه حلها هو يلقى ال guidon وخباه وعطى لهذاك المناضه. الصباح مشى للشركة عطاهم الشلح ال bouchon خرجوا ليه الموتور. غير شاف الموتور قال لهم اوهو شركة كوكا ولات كدير الخواض. اش من خواض ربحتي الموتور ها الموتور. اوهو عيطوا لي المدير. جا المدير قال له مالك محمد؟ قال له الشركة كوكا كدير الخواض. قال ليه لا. قال ليه ربحتي الموتور ها الموتور. قال ليه هو الموتور ها هو يا الدري اللي كان راكب فوق منه فينا هو ويركب ويحوي داك الدري اللي راكب. لحقاش هو شاف التصويره في الكاميو الدري راكب ومن جافلو وريدي وتقحبه ويركب ويحوي واش وانت خطر هاد الشلح. شي شلح حتى هو قاعد باب الحانوت وبارك تيغوت واك وكاع عباد الله هداو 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 واك وكاع بحرابدي سيري ولف عدا وترك عدا من هدا هدا واك وكاع عباد الله واك هداو هداو هداو. اللي جا كيقول ليه ومالك محمد؟ كيقول ليه هداو هداو هداو. ما يوقف واحد المراكشي قال ليه مالك محمد؟ قال له هداو هداو. قال له ذاك المراكشي الله يهديك يا محمد وتفوت غير الراس وتجي فين ما. ما قاريش، راه كون كنت قاري راه كون لقيتيني في الابتدائية لقيتك ال dossier ديالي كتبوا المهرس. قول لها بخاطر الناس تاع اكادير انوار. هكا كيف خاطر الناس ديال اكادير ياك. انوار وانوار الهيبة. الهيبة واخا. انت اخويا الهيبة واحد. صافي قلاوي سمعتي دابا شويتينا. اسمع يلاه ايوا اسمع. واحد الشلحه ياك هو من اكادير. من اكادير هو. واحد الشلحه هي وراجلها ساكنين في واحد البيت الفوق. واحد العروبية هي وراجلها ساكنين في بيت لتحت. الصيف الحال سخون، ديك الشلحه ساكنة في السطح، لا كارسون لا والو، قاعدة مفرقه رجليها كتبرد، الحال سخون. العروبية هي وراجلها كيشطبوا المحل ديالهم وما يخرجوا بواحد الفار. فار ما فار فار فار، الفار طلع تيجري مع الدروج، لقى الشلحه مفرقه رجليها، كيسحابو غار فرد، خليها الفار في طبونه. الشلحه غير تخليها الفار في طبونها، شدات في طبونها وتعيط لراجلها، محمد غردي كشمي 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 كشمي. راجلها حتى هو من ولاد القحاب قال لها زكاي هكاك زكاي. مشى للكوزينه جاب واحد الطرف ديال الخبز عمرو في الزيت، جات حتى لحدا طبون مرتو وبدا كيفرك ليه الخبز. الفار حتى هو من ولاد القحاب، هي تيهز داك الخبيز وكيدخل، كيعاود يهز الخبيز يدخل، خرج دخل خرج. عرفتي دابا مع الخروج ودخل الشلحه قرب يجيها، ولا تتقول راجلها كشغلو محمد كشغلو كشغلو. الله يسمع كرك. ما قاريش، راه كون كنت قاري راه كون لقيتيني في الابتدائية لقيتك ال dossier ديالي كتبوا المهرس. قول لها انا ما فهمتي في النووي، انا قالت له ما فهمتش في هاد البقرة اللي كتاكل الربيع وكتخراه مسحوق، والحولي تياكل الربيع وتيخراه كل كباس. قال لي والله الا حتى انا ما فهمتش في هاد القضية. يا قالت له كاع ما فهمتي في الخرا تفهم في النووي. واحد اخر سيفتو باه يقرا في الميريكان، ابا غير فلاح، جا الدري الميريكان قرا، جاب الدبلوم، جا الدري بقى هي قاعد. واحد النهار قال ليه با وليدي اش هاد القراية قريت؟ مشيتي شديت الدبلوم مشيتي وانت قاعد. قال له الوالد قرينا شي قرايه واعرة. قال له بحال اش وليدي؟ وهي تقول واحد المعزه في دارهم ما. قال له با، قال له نعم اوليدي. قال له هاد المعزه راه قالت لكم عطشانة وجيعانه، ناض با عطاها الماء شربات، عطاها الماكلة كلات. تبارك الله والله وليدي لا قرايه واعرة هادي قريت. شوية قالت واحد البقرة. قال له وليدي وهادي؟ قال له با هاديك راه قالت لكم اجيو حلبوني. قال لي راه حلبناها غير الصباح. قال له لا با راه قالت لك حلبوني. داو السطل بركو على هذيك البقرة وعامره حليب ليه. تبارك الله ايوا قرايه هادي وليدي ياك. شوية هي تقول واحد الحماره. هو يقول ليه با عندك اوليدي تجي على هذيك راه تدخل وتخرج الهضرة. هذا ما فايت حاويها بواه. دابا تقول ليه راه حواني، لا تجي على هذيك راه تدخل وتخرج اوليدي. ضحكوا معاك الركوب والرحيم الله. واحد ثاني قالت له مرتو شتي هاد العام والله ما شريتي ليا شي حولي يكون سمين وغليظ والله ما نعيد معاك. مشى مسكين تيتسلف ويتكلف تا شرا واحد الحولي. ملي جاب الحولي باه يدخلو مع باب الدار، الحولي ما قدرش يدخل ليه مع باب الدار. غليظ. عنده واحد الدري ولده صغير غير كدا، قال له با مال داك الحولي؟ قال له وليدي شريناه غليظ، ها هو كاع ما قد يدخل لينا مع الباب. قال له سكا سكا با خليه تما خليه. ويدخل الدري للدار وجاب واحد الغرافة الماء ويفسك داك الحولي راسو. يفسك ليه راسو قال ليه يلاه با قول ليه دابا يدخل. هذاك قال الحولي زيد، الحولي دخل تيجري للدار. الراجل طاح ليه العجب. اوليدي منين اوليدي تبارك الله تعلمتي هاد الحكمة هادي؟ قال له على با مادام نكون انا ناعس بالليل. وكنسمع امي تقول لك يلبس كريه راسو راه دابا يدخل. هذا راه لبس كريه راسو، وانت الا مشيتي الله يدخلو بكرك ولا تدخل. أنا بصفتي المديني عبد المجيد النائب كاتب العام لجمعية حرفية الحلقة والفرجة والتراث الشعبي المغربي داخل ساحة جامع الفنا، على المعاناة اللي تنتكلموا عليها، وهو هاد الحلاقية مساكن ما بقاوش صابوا لا فين يخدموا ولا فين يتحركوا ولا فين يتململوا. كاينين واحد الخروقات، شي مزاح مشي والحنة يتهموا على الحلقة، موالين الماكلة ما ملتزمينش بلايصهم، موالين عدد ديال الناس ما ملتزمينش بلايصهم، وجعلت واحد الفتنة كبيرة. الناس المسؤولين ديال البلاد اللي بينظموا هذا الشيء وتكون عليهم غيره على الحلايقي وعلى الساحة الجامع الفنا كواحد النبض ديال مدينة مراكش للسياحة والمراح والنشاط، ها هي صبحت فيها فتنة. ما خليناش اش من بيبان اللي دقينا حتى شي حد ما بغى يتنادى مع هاد الناس. كيطلبوا واحد البطاقة مهنية، يعني اللي هير توصفهم ولو نهير من الولاية على انه هذا الانسان كيتوجد جامع الفنا، ها سميتو ها سميتو ها شحال عنده الولاد وها شنو ها شنو ها شنو. انه واحد العدد ديال الناس قدام في الحلقة ماتوا الله يرحمهم، وكاين منهم اللي دروك في الكروسه وتيعاني وما كاينش اللي تيعرفوا كاع الا ما جا في وسط الحلاقيه وداروا ليه ديك الفاتحة وطلبوا ليه وكذا. ياك هذا مشكل. الاخرين كاينين الناس اللي متسولين، الحكواتي تيهضر غير بالقرجوطه ديالو، ما باقيش لقى بهذا الضجيج اللي كاين في وسط الساحة حتى فين يخدم، ودرجات واحد راه سيرور، واحد راه هو متسول في القنت، الاخرين هربوا من الساحة. الساحة تضايقت للشفاوي اللي بغى يتكلم فمو وبغى يهضر وبغى كذا، ولا فيها واحد الضجيج كبير. فهمتي؟ هذا هو اللي تنقول انا على الساحة. إذا نتوما كطالبوا بتحسين الوضعية أو لا الوضع إطار قانوني لهاد الناس هادو. حنا تنطالبوا شي مؤسسة اللي توقف كبيرة على هاد الناس وتبني توجد ليهم، دير ليهم واحد الدخل يكون قار وتعاني بهاد الناس وترد منهم البال وتجمعهم وتحصيهم وتعددهم وتهلا فيهم. انما هما غير ضعاف فكريا ما كيعرفوش تينوضوا كاع يديروا، ولكن تيديروا مساكن شي حاجة غير ما مأطرينش مزيان ما كذا. تيجي كاع مثلا في وسط منهم فاعل جمعوي من شي قنت كيدير بهم مشروع كذا كذا، كيهب على داك الشيء، مشى بدل ديك الجمعية، طلعت جمعية اخرى، عاودت جمعية اخرى، عاودت حتى شي حاجة ما كاينه. حاليا حنا في وسط منا نيت سمساره، ما هما حلايقيه ما والو، وتيجريو بالوراق ويجريو هنا ويجريو هنا وحتى شي حاجة ما كاينه.